قديش عمره يعني أصغر نائب؟ 27. لا هلا 29. شو قصة الشبك اليوم؟ بحر؟ ما بعرف ايه، أجواء البحر طلعت عليكي. حالي بالبحر. بس أنت بتعرفي كيف بيبوسوا الدفاع؟ إيه لا أنا هلا قرش صرت. حاجي بقى تطلع إذا بدك. ضلني عم بتطلع. كانت الكهرباء عم تيجي تقريبا 22 أو 24 ساعة بالنهار. وسام جاي تبسطنا اليوم برمضان ولا جاي تحكينا عن الكهرباء؟ حلو هيك فتحت قريتي أنا وصلت على نحن جايين لعندك تننسى. والله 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 ما عندي شغلة وعملي. بالبحر سوا مع وسام بريدي يوميا 11 المساء على ال MTV.